السلام عليكم الاخوان، معكم السيمي كريبتو. فيديو جديد، فيديو ديال اليوم غيكون part الثانية ديال انفومون. شرحنا البارح ال part الاولى. حاولت انني على الاقل نشرح لكم ال basique ديال ال game باش تكونوا فاهمين كيفاش دايره. غنحاول حتى دابا نفصل فيها شي شويه، خصوصا ان ال game الا جيتي تفصلها بشوية بشويه، الفيديو غيطلع لك فيه 20 دقيقه، 30 دقيقه، يعني الفيديو غيجي طويل بزاف. كما لاحظتوا البارح راه فصلت فيها غير شي شوية ومع ذلك الفيديو جا طويل بزاف. donc غنحاول دابا نزرب شي شوية فيها باش الفيديو على الله يجي قصير وانتم تفهموا كيفاش دايرة القضيه. المهم اخوان، شكرا بزاف على ال subscribe. ما تنساوش تدخلوا عندنا التليجرام. التليجرام عندنا يعني جوج، واحد ديال الشاط وواحد اللي تنلوح فيه كل نهار. donc اللي بغى مثلا يدخل يستافد، الشاط ها هو الدراري تنجاوب عليهم تيكون شي سؤال. donc يعني مثلا الا انت ما فهمتيش كيفاش دايرة القضية ولا مثلا شتي شي حاجة في الفيديو ما فهمتيهاش، غتدخل هنا غتكتبها ليا غنجاوبك، يعني ما غنخليكش مثلا ما بلا جاوب. عكس مثلا هنا انا كنلوح les posts، مثلا تيكون الفيديو تيكون شي حاجة جديدة تلاحت، بحال في هذا راكناغر مونستر تلاحت فيها هاد اللعيبة هادي لاحتها للدراري. donc اي حاجة كتكون مثلا هاد الكولورو حتى هي زعما تيهضروا على ال VIP، يعني كلشي تتلاح هنا. حتى هنا تنشرح للدراري، تنشرح لهم بالاوديوات. ها هو الاخ هذا سولني شرحت ليه، كذلك حتى هذا سولنا عاود هو شرحت ليه بالاوديوات. donc الاخوان، حتى تيليجرام غتلقاو فيه كلشي، ال lien ديال تيليجرام غتلقاوه في ال description. المهم شكرا بزاف على 371 subscribe. ما تنساوش الاخوان ديروا واحد like واحد commentaire زوين باش الفيديو يتحرك، وكذلك باش نطلعوا علاش ندير واحد 500 subscribe هذا الشهر هذايا. المهم باش ما نتعطلوش الاخوان غنحاول direct ندخل في الشرح. كما كتشوفوا معنا الاخوان، هذه هي تويتر ديالنا. المهم تويتر ديالنا هو هدايا. كما كتشوفوا، شرحنا البارح بالتفاصيل كيفاش كنخدموا بهذا الحيوان هذا، باللي كنتيليشارجيو هاد ال extension حتى هي، يعني ما نضيعوهاش. donc الاخوان اللي باقي ما شافوش الفيديو الاول يمشيو يشوفوا الفيديو الاول من بعد يجيو لهنا. كيفاش تنجمعوا هاد ال diamond هدايا، هادشي كامل دخلنا. ومع ذلك الاخوان باقي ما عرفوش القضية ديال ال diamond. الاخوان القضية ديال ال diamond كما كتشوفوا هنا، easy سهله. شنو تدير؟ هو مثلا كتبغي تجمع ال diamond، عندك مثلا جوج team اللي هما مثلا الا كليكينا على هادو دابا كيطلعوا ليا بحال هكا. هاد ال team هادو هما اللي كتشوف هنايا سميتهم GOP، هادو اللي ضدي انا. علاش؟ حيت هادك ال team سمحوا لي نحيد هاد التصويره هادي. المهم الاخوان، هاد ال team هادي كما كتشوفوا GOP هما اللي ضدي. علاش؟ حيت انايا في الاول ملي دخلت لهنايا غتدخلوا لهاد adventure الاخوان، غنجيبو لهنايا باش تشوفوا كلشي. الا جينا ال adventure هنايا غنكليكيو عليها، من بعد كاين هاد اللعيبة هادي. donc في هاد اللعيبة الاخوان هي اللي كتلقاوها. عندكم جوج تيمات، كاين ال team orange وكاين ال team الزرقاء. حاولوا انكم تختاروا ال team orange حسن. صراحة ال team الزرقاء شي شوية عيانه، وخصوصا تيكون فيها les rewards. donc ملي كتختارهم مثلا شنو تيطلع لك؟ كيطلع لك بحال هكا. المهم انا اخترت ال team الزرقاء. donc من الاحسن الاخوان، مثلا دابا هادو الا شفتيهم، ما نقدرش ندافع عليهم، خصني نهاجم عليهم. donc حيت هما ضدنا، يعني انا دابا مع ال team الزرقاء، donc خصني نهاجم على هادو. ملي غنهاجم عليهم، على حسب كل واحد فيهم، يعني كل واحد وشحال مثلا شحال عنده في ال total ديال ال BP ديالو، يعني ال BP ديالو كيكون طالع. donc من الاحسن ما تاتاكوهمش حيت غتخسروا واقع، يعني ممكن انكم تخسروا ممكن انكم تغلبوا. عكس مثلا الا جينا دافعنا بحال دابا مثلا انا في ال team الزرقاء بعض المرات تيطلعوا لك هنايا، هذه هي ال team ديالنا هي DNC. donc بعض المرات تيطلعوا لنا هنايا باللي خصهم ندافعوا على مثلا هذا، صافي تجيك كيطلع لك هنا مثلا هذا l'équipe ديالك، مثلا الا كانت l'équipe ديالك زرقاء كتكليكي عليها كتجي لهنا كيلقى لك واحد الوقت. هذا الوقت هذا الاخوان كتسناه يسالي، كتبقى جالس كتسناه كيسالي، غير كيسالي كيضرب 0 0 0 كتكليكي عليه كتدخل بالزربه. الاخوان خصكم تختاروا ال team ديالكم، يعني غتختار ال team ديالك شنو عندك في، يعني في هاد السكينات اللي عندك انت. مثلا نجيو لهنايا نحيدو هذا، مثلا في هادو، كتختار ال team ديالك. بحال دابا مثلا انايا صيفط هاد الثلاثة يدافعوا، عندك هذا وهذا وهذا، صيفطهم يدافعوا، donc مشاو يدافعوا الاخوان. من بعد غادي نشوف ملي غادي يجيو، غادي نشوف عاود واش غينقص لهم ال recharge ديالهم. الا نقص لهم غادي نشارجيه، وعاود غنشوف شي واحد الاخر مثلا نقدر نصيفطو لهم. Donc بحال هكا كتبقى، يعني هذه هي القضية ديال ال diamond اخوان. ال diamond هكا باش كيجي، حاولوا انكم تمشوا تدافعوا. يعني مثلا دابا هدايا كل ساعة عندي واحد 6 دياموندات، من بعد عاود ملي غيسالي راه غادي نفتش على واحد اخر ونمشي ندافع عليه. Donc نتوما الاخوان ما تختاروش ال team زرقاء، من الاحسن اختاروا ال team orange، وانتم يعني غطلع لكم باللي نتوما تقدروا اتاكيو الزرقاء وتدافعوا على ال orange. Donc صافي، غتبقاو تدافعوا على ال orange وتجمعوا ال diamond هذا، حيت هو مهم الاخوان في ال game. صافي. حاليا الا جينا شفنا شحال غنكون جمعت دابا ديال diamond، جمعتهم 37. Donc داكشي يجي صراحه، يعني كتجمع داكشي دغيا دغيا، ما فيهش مشكل القضية هذه. المهم دوزنا هذا الشرح هدايا. نشوف عاود الاخوان الا كان شي حاجة سولونا عليها في تيليجرام باش انني نقدر نجاوب على ديك الاسئلة اللي كاينين في تيليجرام، باش ما نعاودش تخليهم. سولوني على كان عند الاخوان جاو فيهم les epic، جاو فيهم داك ال epic ديال الحيوانات، يعني تفقصوا الاخوان. ال epic باش يجي فيك مثلا داك ال epic، يعني خصو يكون واحد ال epic خاص. يعني مثلا جينا لهاد ال inventory، مثلا غندخلو لهنايا، المهم كتجي ال inventory، شنو تيطلع لك؟ تيطلع لك هاد اللعيبات كاملين. هنا تيطلعوا لك ال package ديالك، يعني اللي عندك هنا كامل، pack كامل اللي عندك شنو فيه. من هنا NFT items شنو كاين فيه. من بعد كتجي ال NFT، هنا ما عندنا والو تقريبا، واقيلا يا ما عندنا والو. هنا كاين NFT mint. Donc اي حيوان مثلا خديتيه وكان فيه ال S epic ولا ال SS epic غتلقاه هنا الاخوان، غتلقاوه هنا. وكيفاش غتقولوا لي كيفاش غنقدروا نمينتيوه؟ مثلا بغينا نربحوا منه شي حاجه. Donc مثلا حيت انا ما عنديش حاليا هنا، donc غنضربوا بمثال، نفس المثال اللي كاين هنا على ال infomon ولا الحيوانات اللي غيجيو فيك ديال ال epic هو نفس المثال اللي غيكون على ال items. Donc ملي غنجيو لهنا ال items عندنا نفس القضيه. البارح شرحت لكم باللي هذا الا دخلنا نبغيو نبيعوه ثمنه ماشي شي ثمن زوين صراحه، ولكن حنا غنديرو غير مثال وصافي. Donc مثلا انا نقول غنبيع مثلا هاد اللعيبة هذا، غنديرو mint now، غيقول لك شحال باغي تمينتيه. لاحظوا الاخوان هنايا باللي كاين ال fees، باللي ال fees هو 0.10. يعني غدير مثلا confirm، غتجي لهنا غيقول لك دخل الكود، غندخلو الكود حنايا، صافي غتكليكي هكا، غيطلع لك باللي ها هو غتكونفيرمي باللي خصك تبيع وتمينتي هاد ال box هدايا. صافي، غتكليكي مثلا على box هكا، ماشي مشكل، يعني حتى الا خسرنا فيه داك ال fees ماشي مشكل، المهم هو الشرح وما تفهموا ال concept كيفاش داير. صافي، دابا ديك يعني مثلا ها هو شتي قال لك congratulations، يعني ال NFT صافي مشى. صافي، غنجي مثلا غنقول انا باغي نبيعو، عندي trade market، اول market غيتفتح لينا. الاخوان حاولوا الاخوان تعاودوا الفيديو، يعني بعد كنلقى انني شرحت واحد الحاجة والاخوان تيعاودوا يجيو يسولوا عليها نفس السؤال. حاولوا انكم تشيكوا الفيديو بعدك، ومن بعد ان شاء الله الا كان في الساعة السؤال ماشي مشكل نعاود نجاوبكم. المهم هو انكم تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر وما تعكزوش. المهم الا شفتوا معايا اخوان، غنجيو ال infomon game items هما هادو. كما كتشوفوا هنا هادشي ما ساوي والو. مثلا حنايا خدينا هدايا، على ما اظن هو هدايا، غنجي غندير مثلا باغي نبيع هنايا، غندير مثلا ندخلو سميتو ديالنا، connecter Ronin wallet. صافي، غنكونيكتيو ال Ronin wallet ديالنا. كما كتشوفوا نقصوا ليا داكشي كامل اللي كان عندي هنايا. Donc مشى ال fees تقريبا، ما عرفت شحال مشى ديال ال fees. نشوفوا شحال ديال ال fees اللي مشى. هو هدايا مشى لنا، ما عرفتش شحال مشى في ال total. المهم ماشي مهم داكشي، المهم هو انه داكشي يكون مشروح ومفهوم وتعرفوا كيفاش تخدموا. المهم غنجيو لهنا غنتشيكيو فين عندنا ال collection ديالنا. ال collection ديالنا هي هادي. Donc هو هدايا غنجيو غنديرو مثلا نبيعوه 0.19. صافي، تدير مثلا buy، غنبيعوه، كدير مثلا confirmer. ها صافي، كنديرو confirmer بحال هكا، تيقول لك transaction balance for time، يعني ما عندناش اخوان باش نعاود نقدروا، حيت عاود خصك ال fees باش تقدر تبيعو. Donc ما عندناش حاليا. المهم هذا هو ال concept، يعني داكشي مفهوم. غتجي غدير مثلا بحال هكا، صافي، غادي تلاح، غادي يتباع لك. غيتباع بهذا الثمن هذا. donc حاولوا انكم تبيعوا الحاجة الاخوان اللي تكون صالحه، يعني مثلا غتبيعوا واحد الحاجة بها تكون مثلا ساويه شوية الثمن، 6 دولار، 5 دولار من الاحسن. اما مثلا الا جيتو بعتو بحال هادشي هدايا، نتوما لاحظتوا انه تقريبا ما عرفتش شحال خدا لينا، شي 10 سنتيم ديال ال fees، زائد دابا غياخذ لك ال fees. donc تقريبا نفس الثمن اللي غتبيعوا بها هادي راه هو اللي غيدير لكم من هاد ال fees وكثر. donc بلا ما تبيعوا بحال هادشي هدايا، انا عطيتكم غير مثال باش تعرفوا كيفاش داير ال concept ديال انك كيفاش تبيع، صافي. يعني هادشي ساهل الاخوان. شفتوا كيفاش كيتباع هادشي. نفس القضية اللي درناها على هادوما هما نفس القضية اللي غديروها ملي غيجيكم ال SE Pick انفومون. donc الفلوس صراحة فيه سهلة ديال انك تاخذ les NFT. زائد الاخوان ما تنساوش هو انه ماشي هو هذا هو ال concept الواحد اللي كاين في ال game، هو انك تقدر تربح حتى في ال airdrop. donc هذه حاجة مزيانه صراحه، يعني ما كنلعبوش على حاجة واحده، كنلعبوا على جوج ديال الحوايج اللي هما مهمين في ال game. المهم الاخوان كنظن انني شرحت هاد اللعيبة هذه، صافي. الحاجة الاخرى هي باينة انك هذا كتقدر تصادهم. كيفاش غنصادوهم؟ نعاود نشرحها مرة اخرى. عندك هنايا اللي كليكيتو الاخوان، دابا عندي fois zéro. donc هذه هي كاين شنو هي الفرق ما بين هذه وهذه؟ هذه اخوان الفرق ما بينها وبين هذه الثانية هو الصياده ديال هذا الحيوان هذا. نفترضوا انني اختارت الاولى وجيت كليكيت على get more، مثلا ناخذ مثلا وحده مثلا بحال هكا. خديت وحده كما كتشوفوا، غنجي مثلا غندير هكا، mais غنجي نديرها وغنجيبها على الحيوان، ممكن داك الحيوان ما يتصادش. لاحظوا، ممكن ما يتصادش. المهم ما هو ما جاتش فيه، يعني عطاونا 78%. عكس مثلا الا اخترنا ال ticket الثانيه، الا جينا كليكينا عليها واخترناه مثلا جبناها فيه، غيمشي direct، ها هو 100% direct غيعطيوها لنا. donc هذه هي كتاخذوا 100% مضمون، يعني وعكس هي مثلا ديال الاخرى اللي خصك تحاول انك تجيبها فيه، والا ما جبتيهاش فيه مثلا وما جاكش 100%، الا ما جبتيهاش فيه نيشان بهادي ما غيجيكش. ولكن هذا مثلا عاود الا جينا درنا هكا ودرنا مثلا هكا، هذا غيجي direct، صافي 100% direct وغناخذو. donc هذا هو الفرق ما بين هاد ال ticket وهاد ال ticket الثانية في القضية ديال انك كيفاش كتصاد به. هدايا الثانية مضمونه والاولى كتبقى تحاول يعني تجيبها فيه. المهم هذا هو الشرح ديال هاد القضية ديال انك كيفاش تصاد. شرحنا الاخوان ال diamond كيفاش كنجيبو، شرحنا هذاك اللعيبة الثانية ديال الصياده كيفاش كنديروا ليها، بقات ال diamond وال reward كيفاش كنجيبهم. كنصيفطوا هاد القريد هدايا ولا على حسب واحد فينا شنو غيكون عنده تتصيفطو. عندك ثلاثة ديال الخانات، انت اختار الخانة اللي بغيتي. كاين الخانة ديال 10 دقائق، ديال 3 ساعات، ديال 9 ساعات. كاملين بهم تيتشابهوا، كاملين بهم تيفارميو، كيجيب لك البيض، كيجيب لك ال diamond، على حسب كل مرة شنو يقدر يجيب لك. donc صافي هذه هي ساهله الاخوان، شرحناها حتى البارح. يعني كتصيفطو هو يجمع لك وصافي، كدير ديك ال travel ومن بعد ملي كيجي بعد ما كيطلع لك هنايا تقدر تكليمي، صافي كتبقى تكليمي. donc شي هذه هي الاخوان باينه، شرحناها حتى هي، صافي. عندك les quests الاخوان، les quests ما زعما صراحة انا كاع ما كندير فيهم. كما كتشوفوا ها هو تقريبا دوزتهم كاملين وكاع ما دخلت لهم، غير كندخل كندير claim all، ملي تيطلع ليا claim all وتنخرج. donc هذه الاخوان حاولوا انكم الا بغيتو ديروها ديروها، بغيتو مثلا تبقاو تكليميو كل مرة كليميوها، على حسب نتوما بغيتو تشيكو وتشوفوا. حتى هذه دوزنا منها شي وحدين وباقيين فيها شي وحدين. المهم الاخوان هادوما هاد اللعيبات هادوما كتاخدوهم من بعد ما انك كدوز، يعني كتجوز هاد اللعيبات هادوما، يعني الا جبتيها صافي تدوزهم. فين تحتاجهم؟ هو مثلا ملي تجي تفايتي بحال هنا، كتفايتي مثلا مع شي واحد، انا مع حالي ما عنديش هاد ال ticket هادي تسالات ليا. المهم ملي تفايتي كتكليكي على ال fight وتيعطيوك انك تختار ثلاثة ديال الحيوانات اللي غتفايتي بهم. وكاين الفوق على اليمين كاين واحد البلاصة تما تتاخذ انك تختار مثلا هاد المجوهرات على ما اظن سميتهم، صافي تختارهم وتتزيدهم معاهم باش يطلعوا لك ال damage وتيطلعوا لك انك الفرصة ديال انك تربح في ال fight. حتى هذه الاخوان حتى هي باينه. كنحاول انني نزرب الاخوان باش نشرح لكم والفيديو ما يجيش طويل صراحه. هنا كاين les packs، كاين انفومون pass وكاين premium pass. المهم هادو الاخوان باينين هو انك كتشريهم. ممكن انك الى شي نهار جمعتي مثلا هاد اللعيبة 100، ممكن انك تجي تفتحهم ب 100، يعني يكون فابور. يعني تلقى هادو صعابين شي شوية باش تجمعهم. عندك حتى هنا ال sprite هو هدايا، باش تشريهم خصك تشريهم بال Ronin. هنا كاين ال gold، هنا كاين ال items، يعني حتى هادو. donc هادو هما غنحتاجهم ان شاء الله مع الوقت. هاد الجويجات هادو غنشرحهم مع الوقت، وهادو اخوان شرحتهم دابا كيفاش داير فيهم القضيه. صافي، هادشي اللي كاين الاخوان. كما كتشوفوا هاد ال ticket هادي خصني نشريها بثلاثه. donc صراحة ما عندي ما ندير بها حاليا. حاليا كنخدم على انني كنمشي ندافع، تنجمع ال diamond وصافي. حتى من بعد عاون بيا غنبغي نفايتي هنا، راه غادي نفايتي. هادو الاخوان باش كتعرفوا شنو فيهم في ال rewards. مثلا بغيتي تفايتي على هدايا، يعني غيكون easy فيه 87. كتكليكي على ال rewards، كيعطيك شنو غيقدر يجي فيك. اكثر تيجيو فيك الجوج هادوما، وممكن ان يجي فيك حتى هادو. donc حاولوا انكم ما تضيعوهمش حتى هما. كما شفتوا داك الكتاب اللي شفنا قبيلة اللي حاولت انني نبيعو هو هذا، وممكن يجي فيك هذا البيض هدايا اللي ممكن انه يقدر يجي فيك شي حاجة زوينه. donc صافي، هادشي اللي كاين الاخوان في هذا الشرح هدايا ديال هاد اللعيبات هادو. كنظن ان سالينا الشرح على هاد اللعيبات كاملين. هنا كنظن انني شرحنا هاد اللعيبات. بقات هادي الاخوان. كنا تجيو تديروا claim all وصافي، يعني تدخلوا كتشوفوا الا عندكم claim كتكليميو. حتى هنا ال XP كتكليميوه، ال XP كيطلع لكم في ال level. شرحناها حتى هي البارح كما كتشوفوا. هنايا، لا ماشي هنا، هنا كما شفتوا ها هي طلعت level 7. عطاوني 100 gold وخمسة ديال التيكيتات هادو، خمسة وواحدة من هادي. donc صافي كدير claim. صراحة شي حاجات اللي مزيانة، زعما كيعطيوك les claims. الا شفتو قبيلة كانت عندي 37 ودابا 38، وانا غير كنهضر معاكم ما داير والو، يعني ما كنفايتي ما والو. علاش كتزاد؟ قلت لكم الاخوان هو انني انا حاليا مصيفط ثلاثة ديال هاد، مصيفط فينا هما هادوما، مصيفط ثلاثة، ها هو الاول، هاد الثاني، الثالث هو هذا. مصيفطهم انهم غيدافعوا، من بعد غادي يجيبوا لي هاد ال rewards. donc صافي، هما كيبقاو كيدافعوا وتيجيبوا لي ال rewards. عاود ملي غيتسالى داك الوقت هذاك، راه غادي من بعد ان شاء الله غيطلع لي شي واحد هنايا نقدر ندافع عليه، راه غندافع. donc الا كنتو، انا قلت لكم الاخوان نعاودها، الا كان ال team ديالك من ال team الزرق غيطلع لك هنا بالزرق، غتكليكي عليه بالزربه، غتسنى الوقيته تسالى. ملي غتسالى داك الوقت كما وريتكم في التصويره اللي هي هذه، كما كتشوفوا هنايا غادي يطلع لكم هنا بالزرق. الا كنتي انت من ال team الزرق كتكليكي هنا، كتسنى هذا يسالي، صافي كيسالي كيطلع لك 0 0 0 0، كتكليكي عليه، كتختار ال team ديالك بالزربه، صافي كتلونسيه كيبقى يدافع. العكس عاود مثلا الا كنتي مثلا من ال orange، غتجي غتلقى عندك هنا orange وغتلقى هادو بالزرق، انت غتختار على ال orange، تكليكي عليه، عاود غتسنى الوقيته تسالى وعاود غتمشي وغتدافع عليه. donc انت ما تاتاكيش، دافع، هذا هو المهم. المهم القضية شرحناها الاخوان. ال land الاخوان فيها واحد الاشكاليه، هو انه باش تابغرايدي كل حاجة بوحدها تيعطيك خصك الوقت بزاف صراحه، شي ساعة ونص انا ما اظن. كما كتشوفوا بقات 20 دقيقة عاود باش نقدر انني نزيد نابغرايدي. نقدر دير بهذه skip، صراحة من الاحسن ما ديروهاش، كتضيعوا هاد اللعيبات هادو وغتحتاجوهم بزاف حوايج الاخرين. donc عليها ما كيعطيش انك زعما ما عطانيش الوقت انني نشرحهم، ولكن غنحاول نشرح لكم هاد اللعيبات هادو باش تكونوا عارفين كيفاش تخدموها. المهم نحاول انني نشرحهم. المهم الاخوان، اول حاجة هاد اللعيبات ديال الخبز خصكم تطلعوها باش تبقاو تفارميو هاد الخبز هدايا. donc ضروري غتفارميوهم. كيفاش غتفارميوهم؟ هو انكم ابغريديو هنايا ومن بعد غتفتح لكم ديك المزرعة هنايا. ما غتفتح المزرعة غادي تبداو تفارميو. donc باش غتفارميو هو انه اول حاجة غتبداو تبنيو بهاد اللعيبة هادي. Donc ملي كتبداو تبنيو، من بعد كيطلع لكم انك تفارميو هاد الخبز. كيفاش كتفارميوه؟ غيخصكم هاد خمسة ديال هاد اللعيبات ديال القمح وواحد egg fruit. Egg fruit بلاتي نشوفوها، هي هادي حتى هي كتحاول انك تجمعها، يعني كتلونسيها وكتسنى عاود واحد الوقيته وكتبدا تفارميها حتى هي، وحتى هي كتطلعوها level 2 باش انكم تفتحوا حاجة الاخرى. عاود هنايا الا شفتوا هنا تبدا تزرع الاخوان، كان ممكن انك تزرع ال fruit، egg fruit، وممكن انك تزرع القمح. donc مرة ديروا واحد الحاجة زرعوها على حسب. وكاين العكس الاخوان هنايا، هو مثلا الا بغيتي تزرع هاد ال gold wheat هادي، ممكن انك تزرعها عادي، كتاخذ منك 15 دقيقة وكيعطيوك خمسة، donc fois خمسة اللي كيعطيوك. الوقت هو 15 دقيقة كما قلنا، وكتكليكي confirm. مثلا الا بغيتي تزيد العدد ديال هذا ال wait، يعني مثلا يكون عندك اكثر، هو هنا الا لاحظتوا كيكون عندك 20 wait، يعني غادي يطلع لك 20، ولكن الوقت باش غادي تلونسا لك ولا مثلا باش غادي يوجدوا غيخصك ساعة ونص. ولكن باش تقدر دير هادشي هذا خصك تختار جوج من الحيوانات اللي عندك، تختار الاول هنا، الثاني هنا، وغتكليكي confirm وصافي، وغادي يبدا يخدموا لك ويجمعوا لك في هاد ال wait هدايا، وغيجيك مثلا واحد الحصيصه اللي مزيانه احسن من الاولى. donc الاخوان، هذه شرحناها. حاولوا انكم دابا حاليا غير تطلعوا ال level ديال هاد الدار هادي، يعني كل مرة بقاو تطلعوا ال level. هنايا كاينين ال items وهاد اللعيبات هادو كاين في ال market. فالدار هادي كتقدر مثلا دير upgrade وتا هي تابغريديها. حاليا عندي هاد 340 وعندي 25 ديال الخشب، ولكن ما عنديش هاد اللعيبات هادو، باقي ما عنديش. donc ملي غيكونوا تا هما عندي عاود غن ابغريديها. donc ملي غن ابغريديو غنديرو هنا ديك المزرعة وبداو نجمعو في الساندويتش. داك الساندويتش شرحناه ديالاش. الساندويتش هو اللي تيعطيك ال recharge ديال انك كل واحد من هادو كطلع عليه، مثلا ملي كيخوالي كتمشي شي fight تينقص ليه، donc كتشارجيه بهذا. انا بقات لي وحده، donc غيخصني ضروري انني ابغرايدي داك الدار ومن بعد نجيب داك الساندويتش ونزرع داك القمح وداك egg fruit وبدا تا هما باش نقدر انني نوكل الحيوانات ونفايتي بهم. donc الاخوان، كنظن انني شرحت كل شيء، شرحت بالتفاصيل. ممكن ان نكون فلت شي حاجه عاديه. المهم إيه، باش ما ننساش، حاولوا انكم الاخوان تدخلوا التليجرام، سولوا، قولوا لي اشنو مثلا غادي نديروا، اشنو ما عرفناش. donc الاسئلة ديالكم كاملة راه غنجاوب عليها. زائد الاخوان، نشوفوا شحال ديال الوقيته. الا كان باقي الوقت غنشرح لكم واحد ال game خفيفة ظريفه. كنظن الاخوان الفيديو غيجي طويل بزاف، ماشي مشكل، غنحاول نشرح لكم هاد ال game هادي بالزربه باش تكونوا عارفينها. غنحطها لكم حتى هي، اللي بغى يتخليها يتخليها. الاخوان، انا صراحة دخلت ليها، فيها ما يدار. المهم ال game الاخوان هي هذه كما كتشوفوا، سهله. دابا جمع فيها شي 145 K. شنو تندير؟ كدوز هاد اللعيبات هادو، يعني يكون ها تدوزهم كما كتشوفوا. كيفاش تدير ليها؟ تدير مثلا هنا play، تيعطيوك هنا ال boost مثلا، هنا عندك ال boost وهنا عندك هاد ال energy هذا كما راه تينقص لك. بغيتي تلعبي تلعب وصافي، كتكليكي على play، كتدخل مثلا لهنا، تبدا تفايتي هادو اللي كتفايتي معاهم الاخوان اونلاين. كيفاش كتفايتي؟ هو كتلعب هاد اللعبة هادي اللي تعرفها كاملين بلا تنعرفوها. شنو تبقى دير؟ كتبقى مثلا دوز فيها، بحال مثلا دابا هو تيلعب وانا تنلعب، بحال مثلا كنبدا ندير بحال هكا، هو مثلا تيلعب من عنده وكنشوفوا شكون اللي غيربح في الاخر بحال هكا. مثلا هادي خصكم الاخوان ديما تجيبوا هادي great، هذه هي ال combos، يعني تكون عندكم شي مراوغات، كتسمى بحال مراوغات، هو انك كتجيب التنقيط احسن من ديالو، وشحال ما جبتي التنقيط احسن من ديالو عندك واحد التوقيت هنايا خصكم تساليهم. donc كنحاول اننا نجيب واحد التوقيت اللي احسن من ديالو ونشوفوا الا قدرنا نغلبوه. donc الا غلبتيه تيعطيوك ال reward، ما غلبتيش حتى هي كيعطيوك كتخسر وكتعاود عاود تلعب، ما كاينش شي خسارة زعما اللي كبيره. ولكن المهم ال concept ديال ال game هو هذاك، كتبقى كتلعب بحال هكا. كنظن اننا غلبناه، صافي تنديرو بحال هكا. donc غلبتو، تيعطوني 2400 ديال هاد بي هذا ال token ديالهم. Donc هذه هي ال play، كيبقى ديما دوزها بحال هكا. وعندك هنا les missions، كتطلع هنا كيعطيوك مرة كيعطيوك mission تيقول لك complete in tavern 20 times، يعني كتبقى تلعب واحد 20 مره. هنا كيقول لك غلب 20 خمسة المرات، يعني غلبتي خمسة المرات غيفتحوا لك هذه غتاخذ فيها 500 K، وهنا كذلك غتاخذ 500 K. هنايا كاين friends، زعما الا بغيتي تصيفط شي واحد ال referral ديالك. صراحة ما صيفط حتى لحد، يلاه كنت كنلعبها، المهم قلت نبارطاجيها معكم، اللي بغى يلعبها يلعبها. هنايا كاين les ranks، يعني الناس اللي واصلين. هنايا كاين هاد اللعيبات ديال سميتو ديال ال mission، كدوزهم هنا بحال ديما. تيليجرام تيجي عندهم ال application، انا تيليشارجيت ديال اندرويد، ما عنديش ايفون، donc تيليشارجيت اندرويد، عطاوني 500 K. هنا كما كتشوفوا دوزتهم، كندير claim كيعطوهم لي، كما كتشوفوا الفوق كيتزادوا. صافي، ال concept هو انك كتجي كتبقى تطلع في هاد اللعيبات الاخوان، كتابغريديهم. اللي خدم على شي بوتات الاخرين غيكون عارف هاد القضية هادي. صافي، بدا تابغريدي بحال هكا، يعني كتابغريدي كل وحده وتبدا يتفتحوا لك. وكتبقى تابغريدي فيهم. وغنوريكم واحد الطريقة اللي مزيانه في ال game اللي صراحة عجبتني، هو انها ما فيهاش تماره، زائد انك ممكن انك كاع ما تفتحها وتبقى تجمع لك، يعني كاع ما تخدم عليها وتجمع لك، يعني تخدم عليها غير المرة الاولى صافي، من بعد هي تبقى خدامه راسها. donc شي حاجة اللي سهلة صراحه، game ناضيه. حاولت انني دابا نحطها لكم، اللي بغى يتخليها يتخليها، غنخليها لكم حتى هي في ال description، واللي بغى يتخليها يتخليها، ومن بعد ان شاء الله نشرحوها بالتفاصيل ملي يكون عليها شي جديد اخر. كيفاش غنربحوا منها زعما بلا ما ندخلوا ليها وبلا ما نبقاو كل مرة ندوزو بحال هادشي. غادي تجي مثلا كما غتشوف دابا هنايا غيبقى يتزاد بداكشي بوحدو، ها هو كيتزاد، يعني كل ساعة كنربح 44 K ديال les points. واش هادشي خلصنا عليه ولا شي حاجه؟ لا، ما خلصناش، هي كتبقى ابغريدي في هاد اللعيبات هادو الاخوان، يعني كتطلعهم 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 صافي، كيبدا يجمع لك هو بوحدو. عاود من بعد مثلا من يدوز واحد الوقيته ادخل عاود ماشي مشكل وابغريديهم عاود وخرج بحالك صافي، الا بغيتي تلعب عليها بزاف. donc game ساهله صراحه، فيها ما يدار. حتى هي اخوان game يابانيه. صراحة حتى اليابانيين تيصنعوا les games بحال هادو، يستاهل اننا ندخلوا فيهم، خصوصا هادي واللي وريتكم قبل. ولا كان فيها شي حاجة بعد داك شي profit مزيان، donc مزيانين. خصوصا انهم ماشي يعتمدوش انك تبقى غير كتلعب كتلعب كتلعب، قد ما كيعتمدوا انهم يلوحوا واحد ال game اللي مزيانه وتقدر تعجبك. donc هذا هو ال concept في هذا ال game. هادشي اللي كان الاخوان في هذا الفيديو هذايا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كان معكم السيمي كريبتو و peace.